ودابا اجي نشوفوا شكون المستثمرين اللي غادي يستقبلوا المشارك الثالث في هذا البرايم. نوال خياطي حسيني، كلكم اليوم كتعرفوا هاد رائدة عالم المال والأعمال. خالد الزيتوني، المستثمر اللي عنده مفاتيح العالمية وباغي يحل آفاق جديدة للمقاولين ديال البرنامج. زهير الخديسي، مصر يعاون جميع حاملين المشاريع اللي معنا. إيلان بن حييم، المستثمر الغني عن التعريف اللي بفضلو مقاولات ناشئة كتربح سنين. ومازال معاهم مهدي علوي. بفضل البرنامج شفنا الكثير من مغاربة العالم كيرجعوا لبلادهم باش يساهموا في اقتصاد المغرب. رضوان واحد منهم. نتعرفوا على هذا المهندس المهووس بالتكنولوجيا. شنو يسعى في المقاولة؟ سي s'entourer des bonnes personnes, de trouver les bonnes personnes qui partagent les mêmes valeurs que toi. الحلو رضوان 46 عام دار بيضاء. تزاديت وكبرت في فرنسا. وعلى 12 عام كانت ليكول درت واحد لا سان انفورماتيك وتقيدت فيها. فوالا جي كومونسي ا ديكوفرير هذيك لا بروغراماسيون وخصوصا هذاك الانتراكسيون هذاك لو كلافيي à chaque fois qu'on appuie كنوركو على شي توش كتبان لك في ليكران. دخل لو بيسي في الدار كنبقى الليل والنهار فيه وعرفت راسي بانما راه سي مون ميتي دو دومان. وفي راسي بالي خاصني نكون مهندس. خاص تعرفوا في هذاك الوقت في لا بانليو تقول بغيت نولي مهندس سيتي ميم با ان ريف سيتي اناكسيسيبل. كانت واحد النهار كنت في واحد ان سوبر مارشي وتلاقيت مع دي جون جاو قال لي رضوان قلت له شديتي الدبلوم ديال مهندس قلت له لا شويه نوت موديل. انا كنامن بزاف بواحد البرانسيب ديال دري خير ويرجع لك. كنتسنى من لي انفستيسور يفتحوا لنا ابواب بور ديفلوبي نوت بروجي et يمولوا لنا لي انفراستركتور. رضوان مساء الخير. مساء الخير. على السلامة. نسلمك. ياك؟ سافا؟ قلت لي فرحان؟ وي. وجدتي للمستثمرين اليوم اش تقول لهم؟ وانا واجد غنشوف من بعد. هضر لنا شوية على المشروع ديالك. عرفتي شنو هي بيكوب ديجا؟ وي معروفة بيكوب. بيكوب دونك بيكوب هوندا. المهم فهمت شوية شنو غادي تقدم لنا اليوم. شي حاجة فيها ترونسبور نقل ديال البضائع. هوندا بيكوب. المهم تنظن انك اليوم تجيب واحد الحل مبتكر للمغاربة. بلا ما نطول عليك نعطيك واحد النصيحة. ثق في راسك، ثق في مشروعك وهذه الفرصة ديالك وتفضل عن المستثمرين. شكرا بزاف. مرحبا. السلام عليكم سي رضوان. السلام عليكم. مرحبا بك. الله يبارك فيك. الله يخليك عارف بنفسك وبالمشروع ديالك. دونك رضوان الحلوي انا هو مول لابليكاسيون بيكوب بي او او سي او او بي. بغيت نسولكم اش عندكم شي نمره تليفون ديال شي هوندا ولا بيكوب في البورطابل ديالكم؟ انا ما عنديش. انا ما عنديش. حتى واحد ما عندوش شي نمره. يبقى سا طون بيان باسكو لابليكاسيون ديالي فيها 1000 نمره ديال التليفون ديال بيكوب اللي كاع المواطنين اللي عنده شي ثلاجه ولا فريغو ولا ناموسيه ولا شي حاجه بغي يهزها ويديها كيمشي كيقلب في شي موقف هوندا كيتسخسخ باش يقلب عليه واسمه هو. وغنقول لكم واحد المثال ديال واحد الوضعيه اللي كاع اللي طحنا فيها. الو ابراهيم فينك؟ شريت ماكينه ديال الصابون وحاصله تحت الشمس وتقول واش بغا يدوز شي بيكو. ومالك على حالتك؟ عليك بلابليكاسيون بيكو وغادي تلقى فيها اكثر من 1000 من المهنيين موالين الهوندات والبيكوبات وحتى التريبورتورات. تجافر بروفيسيونيل والثقه ومختارينهم واحد من طرف اداره لابليكاسيون. هادشي مزيان. وكيفاش ممكن نستعمل لابليكاسيون بيكوب؟ اسيدي لابليكاسيون التحميل ديالها فابور ونزيدك لابليكاسيون سهله وامنه في الاستعمال ديالها ويمكن لك تتبع السلعه ديالك في وصلك. وكيستافد من الخدمات ديالها عموم المواطنين اللي ما فيهم ما يتسخسخوا في التقلاب على وسيله نقل لسلعته. وكذلك صحاب الهوندات والبيكوبات والتريبورتورات اللي كيعانيو بالوقوف النهار ومطال في الموقف كيتسناو الكليان. ليه يخطيك عليا مراتي العزيزه. ايوا اش كتسنى؟ عليك بلابليكاسيون بيكوب. حتى نتوما اشنو كتسناو؟ تيليشارجيو بيكوب وديروا بحال سي ابراهيم. يلا دوزوا بخير. دابا شفتوا داك المثال يعني مواطنين اللي كيقلب على بيكوب. ما كاينش غير المواطنين كاين اوسي لي بروفيسيونيل الشركات اللي كيقلبوا على شي هوندا ولا بيكوب دابا دغيا. عقاش الناس دابا باغيين يشروا الوقت ديالهم. لابليكاسيون كاينه في اندرويد وكاينه في اي او اس. دابا كاين 1000 شيفور اللي مريفرنسين في لابليكاسيون.
L'application سهله يعني en 3 clics كدير الطلب ديالك مثلا لا كنتي ان بارتيكولير ناموسيه ولا فريغو ولا شي حاجه كتعطي المعلومات ديال يعني الا كان عندك شي دروج ولا البلاصه اللي شويه معكله واسمها مثلا ومن بعد كتعطي لا بوزيسيون جي بي اس دو ديبار البلاصه فين تهز هذيك السلعه ديالتك و لا بوزيسيون داريفي يعني en 3-4 كليك كتعطي لي انفورماسيون كاملين كاين الثمن ديال كاع لي شوفور بلوس لا ديستانس فين كاين البلاصه اللي فين كاين الشوفور والسياره اللي عنده واش عنده تريبورتور ولا عنده بيك اب ولا عنده هوندا صغيره ولا هوندا كبيره يعني كتختار من بعد انت لو شوا ديالك مارشي كبير دابا كاين 180 ألف شيفورات اللي خدامين دون الدومين انفورميل حنايا مشينا ايبوتيز باس خدينا غير 100,000 نقولوا هذاك الباقي سي دي تاكسي واحد لو سيكتور كي نو كونسيرن با دونك 100,000 شيفور ناخذوا منه 10% صافي 10,000 مي سولنا هذوك لي بيك اب ودوك الهوندا سولناهم شحال ديال الترونسبور كديروا في النهار 5 في النهار اون موين تقريبا شحال 150 درهم ضربنا كل شيء على 100,000 ايبوتيز باس وصلنا على مارشي ديال 20 مليار ديال الدرهم دون الدومين دو لانفورميل 20 مليار ديال الدرهم دابا حنا عندنا 1000 غنوصلوا 10,000 ديسي 2023 10,000 لو كو حنا اللي كناخذوا دون لو يعني كيخلصونا لي شوفور 15 درهم aujourd'hui nos clients pick up 20% c'est des particuliers 80% c'est des entreprises وتقريبا 20% c'est de l'interville ou 80% c'est de l'urbain. La moyenne des coûts urbains c'est 150 درهم. Sur la moyenne des coûts interville, on est autour de 1000 درهم. ندوزو للاسئله الله يخليك شنو هو الطلب ديالك؟ انا الطلب ديالي بغينا مليون ديال الدرهم 5%. On est sur une valorisation à 20 millions de dirhams. شكرا. Question, Allah يخليك. D'abord, merci beaucoup. Parce que moi, j'aime beaucoup les services au Maroc où on essaie de transformer l'informel en formel. Ça, c'est très bien. Je trouve ça super. Je pense qu'effectivement, il peut y avoir un grand marché là-dessus. Il y a beaucoup de déplacements, il y a beaucoup de besoins, il y a assez peu de sociétés privées qui font ça. Donc, c'est sûr que c'est un marché à réglementer, et à structurer, et il y a besoin de structuration. Ce que je comprends pas, c'est pourquoi c'est le pick-up qui paye. Et ce que je comprends pas, c'est service à l'île de Saman. Là, tu me le livres à la maison, ben, je paye le double. C'est un service. Mais c'est un service énorme. Gratuit. C'est moi le pick-up qui paye. Donc c'est gratuit pour moi. C'est ça que je comprends pas. لاحظتوا ان الا نسول رضوان حيت ما فهمش علاش خص السائق هو اللي يخلص هذه الخدمه وماشي الزبون اللي تيستعمل هذا التطبيق ديال بيك اب. نشوفوا رضوان كيفاش غادي يحاول يدافع هذا البيزنس موديل والنموذج الاقتصادي ديال الشركه ديالو. كاين قانون في المغرب كامل واخا الهوندات والبيك اب داكشي كيخدموا دو مانيير انفورميل ولكن لو ترونسبور لو دومين دو ترونسبور في المغرب il est très réglementé. يعني le coût اللي كيخلصونا c'est du référencement, c'est de la visibilité اللي كنعطيو للشوفور. يعني ما نقدرش ناخذوا un pourcentage de la commission parce que on n'est pas une société de transport, on est une application digitale ديال le transport. Sachant que هضرنا مع des gens du gouvernement راه عارفين بيننا مع des startups بحالنا حنا on fait bouger les lignes. Donc غيكون واحد une réflexion ديال la digitalisation يعني le gouvernement تا هو خدام على digitalisation يعني demain on peut imaginer ما بقاش نتخلصوا ب 15 dirhams mais un pourcentage في la course. Si le client paye pick-up, on est dans une autre case, on est bureau de chargement. وما عندناش الحق باش نتخلصوا directement, c'est la réglementation. Sinon, je suis bureau de chargement. Sinon, je suis société de transport. Sinon, c'est un gréma. Sinon, devenir une société de transport, c'est compliqué. Là, c'est d'abord le choix. Il était fait sur une application digitale parce que là, traiter le domaine du transport, il y a les chauffeurs, le côté subordination. Ah, c'est compliqué ça. دابا هاد المول بيك اب اللي معاك
عندك 1000 واحد اللي دخل معك يا شتي ربح الا كنتي كتاخذ من عنده 15 درهم واش درتي افيك لو ريكول واش هادشي اللي ريفيرونسي عندك كيخدم اكثر من قبل زدتي شي خدمه واش اضافيه زدتي شي خدمه 5 دي فواياج رجعوا 10 باش يمكن نقولوا راه عنده ان انتيغي ا فينير يا عنده ان انتيغي ا فينير عندي باسكو هضرت لكم على l'informel. L'informel il n'a pas accès au marché professionnel. وخدمنا درنا واحد اتفاق مع الانابيك باش كنطلعوا من ستاتيو انتربرونور باش يقدر اكسي. جاوبنا على لا كيسيون ديريكتومون. وي دابا عندك 1000 واحد. وي داكور. وي شحال زدتيهم ديال الخدمه 10% 15 20%. ستادير دو 5 فواياج واش رجع عندهم 10 في النهار شحال تراجي كيدير اون بلوس معايا انا حنا ابخي لو كوتي تو جوريديك لونسينا في مارس 2021. تري بيان. شحال درتي من تراجي من مارس اليوم؟ درنا 1500 تراجي. اوكي. شحال بيك اب خدم معاك؟ كاين شي 300 واحد 300 شيفر اللي خدم. دونك كل شيفر دار شحال من كورس معاك؟ شي 5 بحال هكا تقريبا. مول بيك اب باش يخدم معاك خاصو يسب جواب سهل. انا يسب انا تيغي كل شهر زاد لي اون سول كورس. ربما انا اللي فهمته انه اللي تزاد الا تزاد واحد بحال هذا في الشهر في جميع الاحوال السيد غياخذ 150 درهم او موين تقريبا الا كنا في المدينه. هو غيعطي 15 درهم البيك اب. يعني الفهم ديالي ان في جميع الاحوال السيد غيربح تقريبا 135 درهم في الشهر زايده في الوقت الحالي. هذا هو الفهم ديالي في ذاك الوقت. السؤال اسمح لي رضوان واحد السؤال اللي 10 درهم او 15 درهم من الكليات ماشي من البيك اب الناس. دابا هذيك الطريقه ديال واش ناخذها مع الشوفور ولا عند الكليان on a effectivement mis en place هذا السيستم. il est pas figé. يقدر يتبدل ماشي مشكل. يعني لا مثلا vous êtes intéressé في بيكوب on peut discuter revoir effectivement la manière comment on va générer le revenu. ماشي مشكل on n'est pas figé là-dessus. ممتاز. دابا واخا مزيان دابا c'est quand même très structurant. C'est structurant quand même. Le business model est différent. Ton client, est-ce que c'est la personne qui cherche? Moi, ce que je trouve, c'est que c'est un super service pour le demandeur. C'est un super service pour l'entreprise. Pour le demandeur. انا الى نبونس غير واحد النقطه انا واحد النقطه اللي كتبان لي مهمه اللي خص زعما نقتنعوا بها. هذا الشيء راه خدمه كبيره بالنسبه زعما للاقتصاد بشكل عام لان غترد واحد المسائل اللي كانت في الاقتصاد غير مهيكل الاقتصاد المهيكل. غتعاون ناس انهم يربحوا الوقت. راه الوقت راه عنده قيمه ماديه ولكن حنا فين ربما كاملين متفقين وان كاين مشكل في البيزنس موديل وكاين مشكل انا في نظري وغتسمح لي لان هذه النقطه هذه مهمه في 5 شهور او في 6 شهور 1500 ماشي بزاف. يعني انا كيمكن لي كنظن ان لومبيسيون كان يمكن تكون كبر لان الطلب ضروري غيكون. دابا حنايا ملي شفنا الفونكسيونمون كنا غاديين كوتي بي تو سي. شفنا دابا لو كومبورتمون دو بارتيكولير c'était peu par rapport aux professionnels. Donc on a revu la copie باش نمشيو نشوفوا عن لي بروفيسيونيل. دو la demande d'investissement اللي غتعاوننا pour la partie commercialisation côté professionnel. يعني واحد السؤال واش دابا انت خدام على هذه الشركه 100% من وقتك؟ 50%. وانت ما كنتيش مقتنع 100% وتحط فيها 100% من وقتك حنا كطلبنا نانفيستيو فيك؟ لا حنا جوج دابا حنا 2 اسوسيي. اييه. بالنسبه اللي خدامين في والاسوسيي ديالك خدام فيها 100%؟ حتى هو 50%. دونك نتوما اسوسي واحد. دونك جوجنا اسوسيي واحد. دونك حنا لافونتاج سي كو هو مون اسوسيي عنده اون اكسبرتيز في لا لوجيستيك وفي لو ترونسبور. وانا عندي اون اكسبرتيز في الديجيتال في الاي تي. واخا انا عندي درت واحد الحساب واحد اخر. دابا انت طلبتي مليون ديال الدرهم. وي. pour 5%. يعني لا فالوريزاسيون ديالك هي 20 مليون ديال الدرهم. اكزاكتومون. ولكن درتي 20,000 درهم ديال الشيف دافير. واحد يعني الكاب كبير. فهمت كاين كاب كبير ولكن مارشي كبير. بروجي زوين. وي. وفيه بوتونسيال. وي. خصو شويه د الريغلاج. ولكن انت ملي طلبتي لينا خيالي. وانا نزيد انا بغيت نزيد واحد القضيه ستارت اب
فيها جوج ديال الفاوندرز بارت تايم راه ما خدامش. ما هادشي فين اوني بحال دايرها باستون با لا، عندي كيما ستارت قلتي. اب مي عندي لا، لا. الوقت ولا عاد دابا غادي خصك تعيش كوتي باسكو ستارت اب قلتوها راه ما كتعيشناش دونك ان كوتي خصك هذه راه سي اون كونديسيون طون بلان. الا تعطاو الفلوس واش على الاقل واحد غيكون 100% ولا لا الا كانت ضروري. هذه لا كونديسيون انا غندوز لك لا بروبوزيسيون. راه غتحط فلوس ضروري تي اوبليجي تا با الشوا تي اوبليجي دونك يعني واحد منكم غيخدم فيها 100% ديال وقته. واحد فينا اوكي très bien. ها هو جاوب. مزيان. لا الوغ شكون فيكم؟ ها شكون فيكم؟ مول الديجيتال ولا مول لا لوجيستيك؟ moi je vais m'engager personnellement داكور. واخا la proposition que je fais aujourd'hui c'est moi je suis prêt à mettre un montant. Ça peut varier en fonction de ce que vont dire mes amis, mais qui peut commencer à 200 000 dirhams pour une valorisation, pour un montant global de 1 million de dirhams, بالنسبة لقيمة الشركة أو بالنسبة للنسبة ديال 20%. نوال واش مستعدة تشاركي في هذا البروجي؟ انا عجبني المشروع ديالك وعجبني لا مانيير افيك لاكال كتقدم لو بوتونسيال لو ريف لامبيسيون وفهمت بانك vous êtes capable d'entendre بان il y a des ajustements, il y a des choses à faire. دونك نمشي معاك ب 100 000 درهم. سي خالد اش بان لك في هذا البروجي؟ تزعم ما تزعمش؟ انا ما نزعمش باسكو انت ما موجودش و j'ai compris le commitment ou la deuxième chose que la formule pour gagner de l'argent ma فهمتهاش. Moi, je trouve qu'il n'y a pas assez de marge parce que on peut pas prendre plus au moule pick-up et on le fait pas pour des raisons juridiques. Donc, c'est des mauvaises raisons qui t'amènent à une mauvaise organisation. Ouais. Moi, je pense que il y a un marché, il y a besoin de ce service, on est prêt à le payer plus cher. Là, en l'état, non. Ça aurait été un projet présenté différemment sur ce même marché. Oui, mais présenté comme ça, moi, ça m'intéresse pas. Ilan, tu es out. C'est Khalid. Out. C'est Zouher. Les contraintes réglementaires, elles sont figées dans le marbre, ياك. Aujourd'hui, quand on discute avec le gouvernement, avec certaines personnes, on voit bien qu'il y a une volonté de la digitalisation des services et que les lignes peuvent bouger. باش ترجعوا نوال قالت 100,000 درهم، سي زهير قال 200,000 ولكن يقدر يمشي أكثر. شنو هو الماكسيموم ديالك؟ نقدر نمشي انا 300,000 درهم. تري بيان. نوال واش تقدر تزيد؟ يعني دابا كاين 400,000 درهم. الي 300,000 درهم جهتي. دونك حنا 700,000 درهم بلا ما نداكرو على ليكويتي ما قديناش نوصلوا لو مونطون اللي طلبتي. Moi, je te dis, je pense qu'il y a un super marché. Tu as raison de vouloir s'adresser à ça. Il y a un vrai potentiel. Je pense qu'il faut le prendre. إنوي معكم لتطوير مقاولتكم الناشئة. اكتشفوا المزيد على الموقع inov.inwi.ma. عنده بوتنسيال كبير ويعجبنا. معكم مالوغوزمون لا سوم السيمانه اللي فاتت بعتوا 100,000 درهم ما وصلش 100 مليون. وبان لي واحد لو جروب ديال الناس فيهم جنسيات مختلفه وكانت واحد لينيرجي كيما فريمون اتيري وقررت شكرا بزاف. C'était un vrai plaisir. Voilà, je te dis, hein, si tu changes il y a 2-3 paramètres du projet, c'est pas tombé dans l'oreille d'un sourd. Hein? احنا à ta disposition باش نعاونك ان شاء الله في البروجي. Merci beaucoup. شكرا. Merci Servan. Merci. رضوان تبارك الله عليك. الله يبارك فيك. ما قدرتيش تحصل على المبلغ اللي بغيتي. Donc كاين un prix psychologique et donc effectivement ما وصلناش. علاش انت ما حاولتيش تهبط من ذاك المبلغ اللي باغي ديال مليون ديال الدرهم؟ كاين d'autres propositions qui sont aussi extérieures qui sont beaucoup plus intéressantes. C'est pas une question d'argent, c'est aussi qu'est-ce qu'on peut apporter زعما les investisseurs qui يقدروا يجيبوا معنا parce que ما كاينش غير الفلوس. J'attendais à ce qu'ils me disent ماشي غير الفلوس شي حوايج اخرين نقدر نجيبهم لك. Et du coup on est resté bloqué sur l'argent, c'est dommage. Mais ان شاء الله يكون خير. كان واحد النقاش بيناتكم على البيزنس موديل ديال الشركه ديالك، واش تاخذ بعين الاعتبار هاد النصائح اللي عطاوك اليوم المستثمرين؟ لا غناخذها، ولكن كاين مشكل اوسي في الريغلومونتير في المغرب اللي ما يقدرش نديرو كيما بغينا. واخا المارشي ديال الترونسبور راه الهوندا والبيكو يقدروا يخدموا كيما بغاو،
مي ملي كنوصلوا لا فورماليزاسيون لا سوسيتي لا ستركتور كندخلوا قانون اللي ما نقدرش نلعبوا بهم. دونك حنا درنا دي افوكا درنا اسمه هو اون فا فوار سكون بو فير نشوفوا مع لي افوكا ديالنا وان شاء الله يكون خير. ان شاء الله رضوان نتمنى لك التوفيق. تنظن ان اليوم ما ربحتيش الاستثمار ولكن المغاربه كاملين شافوك شافوا بيك اب وتنظن انهم غادي يستعملوها وغيساندوكم ان شاء الله. الله يبارك فيك. شكرا لك نتمنى لك التوفيق بزاف. ميرسي بوكو. شكرا ليله سعيده. السلام عليكم.